السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا المساحة هذه احنا نبغى مساحة خضراء، عندنا الأشجار ننظموهم، نريقلو ال gazon، نديرو مجموعة من النباتات كنظموها إن شاء الله. نكملو نوريكم النتيجة. راح نبداو بتقليم تاع الشجر، هذو هما الاولين ننظموهم نريقلوهم. هنا جبنا تراب، جبنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو الله يبارك ما شاء الله. الحديقة كي خدمناها، الواجهة تاع المصنع الله يبارك، درنا لها siège، siège sécurité. الله يبارك فيها، خرجت ما شاء الله.